بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. معشر الإخوة والأخوات في حزب العدالة والتنمية بالخصوص، والذي أراد أن يتابع فله ذلك. كلكم تعرفون الظروف التي مررنا منها كحزب سياسي منذ يعني الإعفاء الذي أعفاني فيه جلالة الملك من رئاسة الحكومة، والتفاعل الإيجابي الذي تفاعلنا فيه، والتعيين الذي تبعه للأخ الدكتور سعد الدين العثماني كرئيس للحكومة، ثم بعد ذلك انتخابه أمين عام للحزب. في هذه المرحلة كلها هي وأنا مرة استشعارا لمسؤوليتي في الحزب كنت أتوجه إليكم بالكلام في بعض المواضيع اللي كنت ما كنقدرش نسكت عليها، وبالخصوص القضية ديال اللغة العربية اللي كنت تكلمت عليها وعبرت على الرفض ديالي للقرار اللي داز واللي كتعرفوه كاملين. ومن بعد منه تقريبا ما بقيتش كنشعر باللي ممكن باقي نتكلم، تنشعر ما بقى عندي ما نقول انا وهاد القيادة المحترمة ديالنا في الحزب. بطبيعة الحال ما كانتش قطيعة مطلقه، بعض الاخوان كانوا كيجيو لعندي وكيجلسوا معايا وتنتذاكروا الى اخره، وبعض النوبات كانت الشبيبة تستدعيني يمكن مرة واحدة ولا جوج باش كنمشي نتكلم معاهم شي شوية والسلام. فانا كنت داخل في اطار يعني صمت الشخص الذي يعني لا يرى ما يسره، باش نكون معكم صريح وواضح. وحال بيني وبين ان اغادر الحزب بكل صدق باش نقولها لكم، وراس تيظهر لي سبق لي قلت لكم هذا الكلام. حال بيني وبين ان اغادر الحزب انه ما بغيتش في شي لحظة يوقف عليا الحزب لمهمه معينة او تدخل معين او شيء من هذا القبيل ونتسمى خويت به. ما صافي ما بقاتش الامور يعني بالنسبة لي كما هي. وطبعا العلاقات الاخوية اللي تنسجت على مدى 40 سنة مع عدد من الاخوان واقل شوية مع اخرين، حتى هي بطبيعة الحال ماشي سهلة. ولكن هاد الايام هذه حدث في المغرب احداث كبيرة. الاولى هي القرار الصائب ديال جلاله الملك بالتصفيه ديال القضية ديال الكركرات بالطريقة الموفقه التي ربما حياها العالم كامل، ماشي غير القوى الوطنية الداخلية. ثم بعد ذلك هاد الاعتراف ديال الرئيس الامريكي بالسياده ديال المغرب على الاقاليم الجنوبية ديالو، و بطبيعة الحال بهذا الاستئناف ديال العلاقات من خلال اعاده فتح هذا المكتب ديال التواصل بين المغرب وبين دولة إسرائيل. وكنت غادي نتكلم في هذيك الوقت كنت غادي نتكلم ونبدي بالرأي ديالي ونشرح ونوضح، ولكن بكل صدق قلت نخلي، لأنه كاين حزب سياسي عنده أمين عام وعنده أمانة عامة، وكيف ما تكلمت غيبان بحال شي شوية تنضيق عليهم بشكل او باخر او تنشوش عليهم. ما بغيت لا نشوش عليهم لا نضيق عليهم. بطبيعة الحال ما كاينش شي انسان مغربي بعقله اللي غادي يقول بلي هو ضد الاعتراف ديال ديال الرئيس الامريكي بالسياده ديال المغرب على الصحراء ديالو. سمحوا لي الاخوان الكرام والمحترمين، اللي كان مسؤول بحال اللي كنت انا تيعرف شنو هو الوزن ديال هذا القرار. هذا واحد القرار كبير جدا ولا يتخيل مدى حجمه. وبلا ما يقول لي حتى واحد يقدروا يتراجعوا غدا الامريكيين ولا ما يتراجعوش، لكل حدث حديث. كنهضروا على الواقع، الواقع هو هذا، وهذا شيء كبير جدا. وانا اللي كنت رئيس ديال الحكومة وما كنتش كنتدخل في القضية ديال الصحراء الا باذن من جلاله الملك، لسبب واحد بسيط، وهو انه هذه القضية هذه انا كنت كنعتبرها قضية سيادية، وما يمكنش لرئيس الحكومة يتدخل فيها الا بالاذن ديال جلاله الملك. لانها علاش؟ لانها فيها معركة دامت 40 سنة او اكثر، وهي في الحقيقة راه من الاستقلال ديالنا وهذه القضية خدامه. انا باقي كنتذكر هذا الشيء، كنتذكر التدخل ديال وزير الداخلية ديك الساعة السي محمد بن هيمه ملي كان كيتكلم مع الناس ديال الصحراء. والتطورات ديال الاشياء كلها تنعرفوها، ولكن احنا دزنا من مراحل صعيبة جدا ماشي سهل. شنو كانت كدير مع الاسف الشديد القيادة الجزائرية باش تحطم العلاقة ديالنا باقاليمنا الجنوبية، وباش تدخل البلاد كلها في خطر لا يعلم مصيره الا الله. باش نكون معكم صريح وواضح، بل غنقول لكم واحد السر. كاين المرات اللي كان سيدنا هو تيتصل بيا باش يطمئني. واحد النهار مشيت لموريتانيا وكانت قضية في الامم المتحدة، وهو اتصل بيا، عرفني منزعج غاية الانزعاج متخوف من شي قرار كان ربما غيصدر الامم المتحدة. هو اتصل بيا تيطمئني، تيقول لي السي كيران راه كلشي الحمد لله هذا مزيان الى اخره. بلا ما نقول لكم المرات اللي استقبلت فيهم روس، ولا اللي كيعرف، ولا اللي استقبلت فيهم غير واحد السفير الامريكي كان عندنا هنايا، بقيت كنتكلم معاه حتى عزيت انا على راسي. هذا حدث كبير كبير جدا. بطبيعة الحال رافقه هاد الاستئناف ديال العلاقات اللي كانت بين المغرب واسرائيل من 94 حتى 2002، رافقه في نفس الوقت. بطبيعة الحال حنايا كحزب سياسي جاي من الحركة الاسلامية، الثقافة ديالنا هي اننا حنا ضد التطبيع. هذه هي الحقيقة، هي هذه. واش هذا تطبيع ولا ماشي تطبيع؟ على كل حال المغرب راه ماشي هو دولة اخرى، سمحوا لي. المغرب راه كنظن كيعرف اش كيدير، وراه غادي بخطوات كي يعني محدودة ومضبوطه، وراه جلاله الملك هو اللي تيتخذ القرار في هذا المجال، وراه اتخذ القرارات اللي اتخذ. لما اتخذ جلاله الملك القرارات اللي اتخذ، ما منع على حتى شي واحد يبين الراي ديالو في الموضوع. وداك الشيء علاش حركة التوحيد والاصلاح اتخذت القرار ديالها، كتاسف لهذا الموقف هذا في اطار الاحترام اللازم، في اطار المساندة ديال جلاله الملك في القضية ديال اقاليمنا الجنوبية، وما قال لها حتى شي واحد حتى شي حاجة. كان طبيعة الحال مشاكسات صحفية، هذاك الشيء عادي. ولكن الاخوان المحترمين، الامانة العامة ديال الحزب اجتمعات ودارت بلاغ وتمنات فيه القرار ديال جلاله الملك بالتشديد والتغليظ والتوكيد. والقرارات ديال جلاله الملك في الاستئناف ديال المساندة ديالو للقضية الفلسطينية بنفس المستوى، وعدم التراجع ديالو عن اي شيء الى اخره. هادشي كله حنا شفناه، والامانة العامة هي هي اللي تذكرت في هذا الشيء، والسي سعد هو اللي وقع البلاغ، فهمتيني ولا لا؟ وكانت بعض المناكفات من هنا ومن هنا، كاين اللي عجبو الحال، كاين اللي ما عجبوش الحال. في اطار الحوار الديمقراطي وداك الشيء ما كاين مشكل. حتى جا البارح التوقيع اللي وقعوا السي سعد الدين العثماني امام جلاله الملك. طبعا الحال حتى واحد فينا ما غيعجبو الحال، ولكن سمحوا لي، ما بين ما يعجبناش الحال ونقولوها كاع، ولا نراسلوا رئيس المجلس الوطني، ولا نراسلوا الاخ الامين العام شيء، وما بين نوضوا نبغيو نتصرفوا تصرفات يفهم منها اننا كنسفوا يعني هذا الموقف الاول اللي عبرنا عليه في البلاغ ديال الامانة العامة. هذا اسمحوا لي، هذه ماشي سياسة. والكلام اللي صبح تيتقال اليوم باللي خصنا نقيلوا السي العثماني ونكلفوا السي سليمان برئاسة الحزب الى اخره، انا سمحوا لي هذا ماشي هو الحزب اللي كنعرف. الحزب اللي كنعرف حزب ديال المؤسسات، والمؤسسات كتجتمع في الوقت المناسب وكتناقش. ولكن قبل ما ندخل لهذه القضية هذه اللي هي مهمة بالنسبة لي، مهمة جدا واساسية، بغي نقول لكم باللي الحزب اليوم ماشي حزب سياسي عادي، هو حزب سياسي كيترأس الحكومة هذه 10 سنوات من 2011، من 29 نوفمبر 2011. وإذن بصفته كيترأس الحكومة راه هو عضو أساسي في البنية ديال الدولة اللي كيترأسها جلالة الملك، واللي هو اللي كيتخذ القرار بصفة عامة، ولكن بالخصوص في القضايا المصيرية والسيادية بحال هذه. أنه ما يعجبناش الحال هذاك حقنا، ولكن ما يمكن ليناش نبداو نقولوا كلام أو نتصرفوا تصرفات اللي تسمى فيها أننا خدلنا الدولة ديالنا في قضية حرجة وفي لحظة حرجة. سمحوا لي، والله يشهد أن هذا الكلام هذا فكرت باش نقولوا البارح في الليل، ونطلب منكم تسكتوا الله يجزيكم بخير. طبعا انا ما عنديش دابا صفة، انا فقط عضو في المجلس الوطني، ولكن كنعرف باللي الحمد لله عندي مكانه اللي كتسمح لي نخاطبكم بهذا الخطاب. وسكت حتى لهذا الصباح، حتى سمعت عاوتاني هذا الشيء هذا اللي كيروج والناس اللي كيتكلموا فيه، وما عجبنيش الحال، لانه حزب العدالة والتنمية خصو ما يلعبش. سمحوا لي، النهار الاول فاش دخلنا لهذا المسار السياسي، دخلنا لهذا المسار السياسي بسبب بسيط، وهو قلنا نكونوا قراب من مراكز اتخاذ القرار يعرفونا على حقيقتنا، ما يظلموناش بحال اللي كتظلم الحركات الإسلامية في العالم. ومشينا الحمد لله، وواحد الوقت بلادنا وقفت علينا وقفة صحيحة، ولقاتنا الحمد لله في الوقت المناسب، وخرجنا من الربيع العربي كأحسن ما تخرج أي دولة، ويمكن أحسن خروج اللي وقع في الأمة العربية كلها هو ديال المغرب الحمد لله. وحتى واحد ما غادي يقدر ينكر الدور ديال العدالة والتنمية في هذا الخروج اللي خرج. ومشينا الحكومة 5 سنوات، وماشي كنا دائما متفقين فيها مع الدولة بما في ذلك مع جلالة الملك، باش نكون معكم صريح، ولكن كنا كنحلوا المشاكل بيننا وبينه بالاحترام اللازم والتقدير اللازم والتوقير اللازم لجلالة الملك. راه ماشي المغاربة خطأ عاملين الشعار ديالهم الله الوطن الملك. ونزيد نأكد على هذه القضية في هذا الوقت هذا باش نقول لكم ردوا البال مزيان مع جلالة الملك. غنقولها اليوم واخا شوية قاصحة عليا، غنقول لكم كانوا ملي كيجيو لعندي الاجانب وتيجبدوا معايا الملكيه، تنقول لهم شوفوا، الا جيتيو ولقيتيو الملكية غتلقاو المغرب، لما لقيتيوش الملكية ما عرفتكمش اش غتلقاو، واش غتلقاو دولة وحده ولا دول متعددة ولا فوضى عارمة ولا حرب اهليه، والله اعلم. وكنت اقول ذلك يعني ايمانا وصادقا، وباقي مآمن بقناعتي الى الان، وكنقولها لكم وكنعاودها لكم، ولا عشنا نقولها لكم، ولا متنا تذكروني عليها. هذا الشيء اللي تيبان لي انا، وهذا هو الصواب اللي كاين. والاخوان ديالنا تبعوا هذا الشيء ومشاو، ولو انني انا مشيت من رئاسة الحكومة بقات رئاسة الحكومة في الحزب، ومشاو الاخوان الامور ديالهم. ما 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 ماشي انا ضروري يعجبوني شنو كيفاش سيروا، انا ما بقيتش رئيس ديال الحكومة ولا نعود فيها، وملي ما كانش كيعجبني الحال راه ما كانش كيعجبني الحال. ولكن الحزب عنده صوره في المجتمع، وعنده تقدير في الدولة، عنده واحد المنطق بالنسبة للدولة. هذا الحزب هذا اذا كان في الحكومة معنى انه راه طرف في الدولة. ما كاينش طرف في الدولة تيخوي بالدولة، ما كاينش هادشي، سمحوا لي. واي كلام على هاد الشيء ديال السي سعد الدين العثماني دابا هكذا كيتقرا وهكذا كيتأول. ورحنا دابا ماشي كنديروا واحد الماتش داخلي، دابا رحنا واحد المعركة خارجية. الولايات المتحدة كتشوف، فرنسا كتشوف، اوروبا كتشوف، العالم كله كيشوف. حنا ما تنخويوش بالدولة ديالنا في هذا الوقت. وخصوصا كما قلت لكم ان هذا الشيء هذا تيتهيأ على بكري. واش ملي كانوا الاخوان في الامانة العامة كيديروا ذاك البلاغ ديالهم ونوهوا بالموقف ديال جلاله الملك، نوهوا بالاعتراف ديال ترامب بالسياده على الاقاليم الجنوبية، ونوهوا بالموقف ديال جلاله الملك في القضية ديال القرقرات، ونوهوا بالموقف ديال جلاله الملك في القضية ديال فلسطين. واش كنا كنلعبوا؟ داروا اشارة لذاك الشيء اللي كان سابقا، هذاك حاجة اخرى ماشي مشكل. ولكن الحزب كيحترم نفسه، ما يمكنلوش يتصرف تصرفات اللي تكون النتيجة ديالو النقد ديال الغزل ديالو. انا سمحوا لي هذا الشيء ما متفقش عليه. طيب رانا وسي سعد راه حنا بيناتنا دابا غير الصواب، غير الصواب، ما حتى العلاقات ما كنتشوفوا ما والو. ولكن سمحوا لي، هذا راه الامين العام ديالنا، حتى واحد ما لزموا علينا، صوتوا عليه. وراه رئيس الحكومة جلاله الملك اللي عينو، وكنتو فرحانين من اللي عينو. كونوا البارح مشى وقع امام جلاله الملك، ما يعجبكمش الحال، هذيك حاجة اخرى. الدولة على كل حال الرئاسة ديالها هي ديال جلاله الملك، وراه هو اللي كيتخذ القرار شكون اللي غيوقع شكون اللي ما غيوقعش. واش كان من الممكن سعدي يرفض ولا يقبل؟ ممكن، ولكن ما يمكن لكمش تحكموا عليه مع الصباح. وقع البارح حكموا عليه مع الصباح، هذا هو حزب المؤسسات. من اللازم نحترموا المؤسسات ديالنا ونعقدوا مجلس وطني في الوقت المناسب، او نعملوا مؤتمر استثنائي، ولكن لابد نعقدوا مجلس وطني ديالنا ونسمعوا للسي سعد اش تيقول، نعرفوا اش تيقول، شنو هي المعطيات ديالو، وديك الساعات نحكموا عليه باش ما بغينا، نتخذوا القرار اللي كيسلكنا. واش غير وقع البارح يعني صافي، يعني كل شيء طاح؟ وانا بالنسبة لي يطيح الحزب هذاك شغالو، ولكن تيخصني الدولة ديالي ما تبانش امام الناس. اننا كنلعبوا حنا او اننا اضحوكه. خصكم ما تنساوش المواقف ديال جلالة الملك المشرفة، لا في القضية ديالنا ديال الصحراء، لا في القضية ديال فلسطين، لا في القضية ديال الحزب ديالنا. سمحوا لي الاخوان، هذا الحزب راه كان مطلوب يتحل من النهار اللي جا سيدنا بعد ما مات الحسن الثاني بشوية، كان مطلوب يتحل. وراه كانت عند واحد العدد ديال الناس اشياء كيعتبروها مبررات، وملي غيجي سعد يتكلم غادي يقول لكم ديك الساعات راه هو اللي كان نائب ديال الامين العام، وملي استقبلوا سيدنا فكادير شنو قال له؟ ومرارا وتكرارا ولا الحكومة ديالكم. ايوا، وحتى الا بغيتو تخرجوا من الحكومة ماشي مشكل، تخرجوا من الحكومة، ولكن في هذا الظرف هذا ما كاينش هذه الهضرة، هذه الهضرة ما كايناش دابا. هذا الوقت اللي حنايا مع سيدنا، وهذا الشيء كنت كنقول لكم. سمحوا لي الاخوان المحترمين، راه ما كاينش لا هي انا معاك في هذه، انا ماشي معاك في هذه. الا كنتي ماشي معايا في هذه خليك اخويا في المعارضة، قول انا معاك في هذه، انا ماشي معاك في هذه. اما الا دخلتي للحكومة وكنتي الامين العام ديالك هو الرجل الثاني ديال الدولة، واسيدي اسمح لي، الرجل الثاني ديال الدولة ما كيخرجش على الرجل الاول ديال الدولة، سمحوا لي، الا كانت شي حاجة اللي ما نعرف شنو. ولكن دابا هذا الشيء هذا راه ماشي عاد اليوم، دابا راه من نهار اللي اتخذ القرار الاخوان ديالنا في الامانة العامة داروا بلاغ واشادوا واشادوا واشادوا، يوصل عندي. ولا خلينا دعنا نشيد وكذا الى اخره، وفي الاخر نتخواو لا، ما يمكنش. اللي تيدخل لهذا الشيء تيدخل له بالقاعدة، واللي غادي يخرج منه تيخرج منه بالقاعدة. الا اقتضت المصلحة شفنا باللي المصلحة، ولا ما قدرناش على واحد الحاجة كنقولوها في الوقت المناسب باش الدولة كتتخذ الاحتياطات ديالها والاجراءات ديالها. ماشي تخليو حتى يجي سعد الدين العثماني قدام سيدنا وقدام العالم كامل ويوقع وتخرجوا تقولوا لا صافي حنا ما تليناش متفقين، ما تليناش لاعبين، غنحيدوا العثماني من رئاسة الحزب. ما تحيدوش من رئاسة الحزب، ما تحيدوش من رئاسة الحكومة. هذا الوقت ديال تمتروس وراء جلاله الملك. البلاد est en question، السمعة ديالها، اقاليمنا الجنوبية، القضية ما فيهاش اللعبة الاخوان المحترمين. ولهذا ارجوكم كفوا. الا كنا دولة، الا كنا حزب ديال المؤسسات وعندنا مجلس وطني وعندنا المؤتمر، ملي نجيو للمجلس الوطني نديروا اللي بغينا، ملي نجيو للمؤتمر نديروا اللي بغينا. ما يمكن ليناش نضغطوا اليوم على الدكتور سعد الدين العثماني ويمشي لا قدر الله يقدم استقالته ولا شوف شنو غادي يعمل، ونوليو في ازمة نخلقوها حنا للدولة ديالنا. لا، الا كانت غتكون هذه الازمة تكون عندنا حنا. هو اللي ترأس الجلسة ديال الامانة العامة، وهو اللي وقع البيان، ومعاه الامانة العامة، وكانوا فرحانين. وملي تلاقاو المرة اللي من بعد كانوا فرحانين يعني بالاصداء اللي كانت عند هذاك البلاغ وكذا الى اخره. والى دخلتي لشي حاجة بحال هكذا خصك تمشي حتى للنهاية. الدولة ما فيهاش اللعب وما معاهاش اللعب وما خصش يكون معاها اللعب. لهذا خص الاخوان ديالنا يكونوا واعيين، يبقاو واعيين. وانا تنكرر تنقول لكم اليوم ما عندنا الا موقف واحد، وهو المساندة ديال جلاله الملك، لاننا كنترأسوا الحكومة ماشي حتى اعضاء فيها. هذه ماشي قضية بيننا وبين العثماني. والعثماني ملي غادي يجي عندنا المجلس الوطني ويشرح لنا داك الشيء اللي تيقول غنقولوا له راينا. ولا بغينا هذيك الساعة تمشي في حالته ولا يبقى ولا هذاك شغالنا. ولكن اليوم لا، اليوم حنا بحال اللي كنا دائما، عندنا الدولة ديالنا والملكية ديالنا أولوية. وثم احنا درنا واحد المجهود الاخوان وصبرنا على اشياء باش يبقى الحزب موحد. الى كل واحد بغى يدير داكشي اللي قال له راسو ما غاديش يبقى حزب موحد. انا كنت عارف بلي واحد العدد ديال الخصوم ديالنا كانوا باغيين نخرج من الحزب واحد الوقت، وكاين اللي كيقول لك دير حزب اخر وداك الشيء، كنعرف بلي هذا الشيء هذا غيشتت الحزب، ولا شتت الحزب ما يبقى عندنا حتى دور في المجتمع. للحفاظ على وحدة حزبنا اليوم الهدوء، لأنه ce qui est en question ماشي هو الحزب، هو مصلحة الدولة العليا، وأمام مصلحة الدولة العليا ما كنلعبوش، سمحوا لي. أرجو أن أكون قد كنت واضحا في كلامي، وأطلب من الإخوة أن يهدأوا وينتظروا الوقت المناسب اللي غادي نتكلموا فيه مع الأمين العام ديالنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.